اهلا البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى كلكم تكونوا على خير ويلقاكم هذا الفيديو في تمام الصحة والعافية يا ربي. اليوم فيديو جديد ديال لاله، بديتو معكم من 7 ديال الصباح. هنايا مشيت لل Restaurant Depot ولقيت السردين يا اختي. هو ديما كيجيبوا السردين ولكن مرة مرة، ماشي ديما. والانواع ديال الحوت، هو السردين ماشي فحال ديال المغرب، ولكن اللي مش هي السردين اختي سير ال Restaurant Depot راه غادي تلقايه. هو كيكون Restaurant Depot غير الناس اللي عندهم restaurant، ولكن كاين شي صحاب كتعطيو لصحابكم ال membership ديالكم. صراحة فيه الحوت الانواع والاشكال. كاين واحد الحوت كناخذو بنين، والله ما عقلت على السميه، ما عنديش من الاسماء ديال الحوت. المهم هاد store كتلقاي فيه الانواع ديال الماكلة وداكشي اللي كيخص ال restaurant، وتا اللي بغى يتقدى منه. كناخذ منه الطحين ديال الزراع، صراحة زوين الطحين ديال الزرع كامل. اللي كيبغي الطحين ديال الزرع، فيه السميده، فيه الطحين العادي. المهم الانواع والاشكال ديال الطحين. ما صورتش معكم الطحين. هنايا فيه اي حاجة مخلله بحال القوق مرقد، نتوما عارفين داكشي اللي كيكون ديال الزيتون، حتى هو كتلقاو هنا الزيتون. كاين شي زيتون كتلقايه مالح او حامض، ولكن كاين الزيتون داك الاحمر كيكون زوين. كل حاجة وثمنها، اي حاجة كتكون زايدة في الثمن راه كتكون زوينة، ناقصه في الثمن كتكون ماشي حتى تما. المهم اختي ايوا جيت زربن بالزربه، خصني ندير الغدا. قلت شنو غادي ندير؟ غندير غير واحد الفخيضات ديال الدجاج ومعاهم واحد الشلاضه صافي. هنايا درت شوية تاع الخرقوم، وغندير شوية ديال البزار وشوية ديال السكينجبير، شوية البهارات ديال الدجاج وثومه وشوية ديال القزبر ومعدنوس وزيت البلدية صافي. وغنديرهم في الفران. عندي الفران ديال الضو air fryer، كي بغيتي ديريه air fryer، بغيتي ديريه فران عادي، هما اللي خشيتهم فيه. صراحة تيجيو زوينين. اللي عنده الوقت راه يقدر يديرهم قبل، يديرهم في الليل، وانا ما عنديش الوقت زربت عليهم. كاينه الزربه يا اختي، اش نديرو؟ ولدي مصدعني هنايا، ماما حلي لي القرعة ماما. ايوا اش نديرو؟ هادو الوليدات، الله يحفظ ليا وليداتي ويحفظ لكم وليداتكم اختي. صافي كما قلت لكم غنزرب على هاد الفخيضات ديال الدجاج بالزربه بالزربه يا اختي. انت عارفه كاينه غير الزربه، اش نديرو؟ هادي امريكان يا اختي. واو، واش غير انا؟ قولوها لي، خليوها لي في التعاليق، واش غير انا ولا كلشي في حالي؟ راه كيجيب لي الله الوقت كيطير، ما صافي ملي كتفيقي الصباح كاينه جري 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 جري، ما كتشوفي صافي كيجي الليل. سبحان الله، هاد البلاد بلاد ديال السرعة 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 يا اختي. كاينه جري عليا نجري عليك، جري عليا من هادي لهادي لهادي لهادي، ما كتقولي انا كيفاش كيدوز هاد النهار، الله اعلم. الحمد لله الحمد لله. صافي هنا كما كتشوفوا اختي كنخلطها بيدي. كاين انا وولدي وراجلي، راه ما درتش بزاف، درت غير شوية صافي باش بلا داكشي بلا ما يضيع. كنبغيش الماكلة بعض المرات كندير بزاف وكيبقى تما غير كيضيع ما كاينلاش. صافي هنا غادي نديرهم في الفران وغادي نرجع باش ندير الشلاضه ديالي. نتوما عارفين درت بصله مطيشه الخس والخيار، هذه هي شلاضه. صراحة زوينة كتجي، حتى هي كتجي زوينة مع هاد الحرارة وهاد الصهد يا اختي ديال الاكلات ديال الزربه. ما كتقدريش تبقاي واقف في الكوزينة واحد المدة طويلة، كتعياي والله. ما كنقدرش البنات مع هاد الحرارة، كنقول خصني ندير شي حاجة بالزربه صافي نديرها شي حاجة بالزربه صافي. هاد الخس اللي كتشوفوا راه كنت خديته من السويقه اللي كنت شاركتها معكم في الفيديوهات قبل. ملي كيجي الصيف صافي كنبقى نمشي ناخذ الخضرة غير من السويقه، لحقاش فيه الخضرة fraîche وكتعجبني الخضرة ديالهم صراحة بنينه. لا ديال شلاضه اللي كديريها في بحال كديري المرقه ديري، المهم جميع الخضر عندهم fraîche وزوينين. خليكم مع الفيديو وما تمشيو فين. المهم شاركت معكم النهار ديالي كيفاش داز من الصباح حتى العشية. مشيت تقديت اختي نقول لكم كاع شنو درت. من بعد جيت درت غديوه خفيفة كيف ما كتشوفوا، ومن بعد في العشية درت مسمن معمر بالشحمه حتى هو غنشاركو معاكم. وفي العشية كاع خرجت نكمل التقد ديال وليداتي، شريت لهم واحد، مشيت لواحد store اختي فيه داكشي ديال ال cute. خليكم مع الفيديو ما تمشيو فين، كنتمنى تشوفوا الفيديو من الاول حتى الاخر. وكنشكركم على الفيديو اللي قبل. على les commentaires ديالكم الزوينين وعلى ال partage، كنشكركم بزاف. خليكم مع الفيديو. وهنا البنات كما كتشوفوا في العشية درت مسمنات ديال الشحمه والخضره يا اختي، كيجيو زوينين ورائعين. في الحشوه درت داكشي في ال hachoir، درت واحد البصله، واحد جوج ديال الفلفلات، شوية ديال الثومه، شوية ديال الربيع، وفي التوابل درت شوية ديال التحميره، فلفله حمراء، شوية ديال البزار والملحه صافي، وشوية ديال الحار. اللي كيبغي الحار كيعجبو حار، راه تقدري ديري شوية تاع الحار، صراحة كيجيو زوينين. صافي قلت في العشية شنو غادي ندير، قلت غادي ندير مسمنات معمرين كيجيو زوينين في العشية، ديري بهم كسكروط تيجيو غزالين. وصافي هنايا راه كنزرب عليهم لحقاش غادي نديرو كسكروط ان شاء الله، وغادي نخرجوا غنمشيو لواحد المحل يا اختي فيه داكشي ديال الكياسه، كيعجبني هذا المحل فيه داكشي كما كنقولوا cute ديال الدراري الصغار وحتى ديال الكبار. انا كنت باغا نمشي كما قلت لكم البنات، انا كنمشي له باش شريت واحد الباندات وداكشي لبنتي يا اختي يا لاله. ايوا اختي تا بنتي خاصها دير الكياته. ايوا الله يحفظ لي وليداتي ويحفظ لكم وليداتكم. هذا ما كان. شوف اختي المسمنات ديالي كيفاش جاو. هذا المسمن راني عاجناه بالطحين ديال الزرع، واحد الطحين صراحة زوين خطير البنات، وكيعجبني ندير مسمن بهذاك ديال القمح صفر، كيجي رائع، كيجي زوين وبنين. صافي هانتوما كما كتشوفوا اختي، بلا ما نشكر لكم راسي. قولوا لي كيفاش جاوكم المسمنات ديالي يا اختي، واللي شهيتها تسمح ليا، واللي كتوحم تسمح ليا، سمحي لي اختي. حتى انا ما كنكون كنتوحم كنبقى نشوف شي ماكله كنتشهاها. نتوما عارفين الناس ديال الغربة، حيت لما طيبتيش راسك ما كاين اللي طيب لك. المهم صافي. وهنا يا اختي جيت للمحل ديال الكياته كما قلت لكم، في داكشي ال cute ديال الدراري الصغار وحتى الكبار كتلقاي فيه. فيه بزيطمات، فيه نضاضر، فيه داكشي ديال هادو شو هاد الشباكي تقدري ديري منظمات، واللي بغى يقاد البيت لوليداتو الصغار تتلقاي فيه بزاف ديال المنظمات. المهم فيه داكشي زوين، فيه داكشي عاوتاني ديال الصغار اللي عندهم وليداتهم كيمشيو للمدرسة، فيه بزاف ديال الحاجات تلقايهم فيه. وصافي هنا هادو يلاه جابوهم، ما كانوش هاد النضاضر. ايوا خصكم كتقيس، ضروري ما نقيسو. الاثمنه ديالهم مناسبة، $10، صراحة اثمنه رائعة. يلا اختي شوفوني وقولوا لي اين هما اللي جاوني زوينين. انا راني خديت هادوك اللي فيهم في الجناب، فيهم بحال الوريدات في الجناب، هما اللي خديت. يا ولا قولوا لي حتى هادو عجبوني، ولكن ما زعمتش عليهم، ما عرفتش علاش ما كنزعمش على دوك النضاضر اللي شوية مقنتين من الفوق، ما كنزعمش عليهم، ما عرفتش علاش. المهم حيت وجهي تنفخ، كنبغي شي حاجة اللي هي شوية كبيرة ما تبينليش وجهي حتى هو يبان تبان صغير ولا يبان لي وجهي كبير. فهمتوني بعدا، فهمتوني شنو بغيت نوصل. صافي يا اختي هذا هو ال store اللي جيت له كما قلت لكم، فيه داكشي ديال الكياسه، كتلقاي فيه حتى داك شنو سميتو مكياج، تلقاي فيه الروايح، المهم داكشي ال cute. وقيلا هذا المحل كيجيب داكشي ديال الشينوا، كتلقاي فيه اي حاجة هي راه ديال الشينوا، ولكن زوينين الصراحة ديال ال cute كما قلت لكم. في داكشي رائع. واللي غادي يسافر كتلقاي دوك المنظمات ديال السفر، كتلقاي فيه ديال الشامبوان اللي غادي يمشي يسافر واحد شويه، كدي واحد اللعيبات كتخوي فيهم شامبوان وداكشي ديالك اللي كتحتاجي. فيه الرويح ديال الدار، فيه الرويح ديالك انتي ديال الدراري الصغار، فيه gloss، فيه المهم فيه بزاف ديال الحاجات زوينين. انا كنوريكم. ايوا خليكم اختي مع الفيديو، وكنتمنى يعجبكم الفيديو. خليو لي les commentaires ديالكم الزوينين كما كنقول لكم اللي كيحفزوني وكيخليوني نصور. كنتمنى يعجبكم هذا الفيديو، وكنتمنى نكون فدتكم بشي حاجة وكنتمنى تقولوا شي كلمة طيبه، الله يرحم لكم الوالدين. عرفتوا حنا وصلنا لواحد الفترة في هذه الغربة كنبغيوش نسمعوا شي حاجة خايبه. سبحان الله، كاينه شي وحدين سامين اختي، ما عرفتش علاش، ما فهمتش فراسكم. انا راه ندخل نتفرج في شي فيديو نشوف شي حاجة ما عجباتنيش وما كنكومونتيش خايب، ما فيا ما نسمع شي دعوه. يا اختي مالك، اختي مالكم. واحد الفيديو حطيته في التيك توك، ناري واش داروا لي اختي، واش داروا لي، واش داروا لي. المهم حقا غنخلي لكم التيك توك ديالي في صندوق الوصف والانستغرام ديالي، كنتمنى تزوروني تما. المهم الا بغيتو تسولوا على شي حاجة، وخليكم مع تتمة تاع الفيديو. ما تنسونيش من les likes ديالكم وال partage والكومونتيرات ديالكم الزوينين. ومن هنا غنخليكم مع تتمة ديال الفيديو. تهلاو لي في الصحيحة ديالكم، الى فيديو مقبل ان شاء الله. ان شاء الله نصوروا شي فيديو جاي ان شاء الله. باغي نصور لكم فيديو جاي ان شاء الله، فيديو ديال المشتريات. خليكم مع الفيديو ما تمشيو فين.